قاعد بالديوان، قالوا له فلان شو انت 7 بنات ما عندك ولد؟ قال شو اسوي؟ امر الله، امر الله. قالوا له جت الشعبانيه، اخذ الحرمة وروح للحسين واطلب من عنده، اروح للعباس. قال خوش حكاية. اجت الشعبانيه هاي الله يكتب لكم، وراح للحسين. اول مرة زيارة العباس تستأذن، الاداب، الاداب مو واجب. ثم خو هذا يعرف ادخل يا الله وما يعرف، اربي لا يقرا لا يكتب. شايفين لما تروحوا للزيارة شلون يدعون؟ جاب راسه قبل مختلطة نسوان وزين، مو هسه منفصلة. جاب راس مرته ضربه بالشباك، قال له خو زينب هاي خادمتك الليل انام وياها، واريد من عندك ولد تكون قصة تطلع ها كبرها. سلام الله عليها. شوف الفطرة السليمة. بس والله وشو؟ والله العظيم اي والله ترى هاي فطره حلوة. وإلك ذبيحة طلي اللي لها ارضى تجيبها، نذر علي الى الله. راح بالخان قبل خانات، انا لحقت عليهم انتم لاحقين. واقعها فحملت زوجته 9 اشهر ذبته ولد. يا ضنايا. سموه يا سيد، سموه عباس على ابو فاضل بعد. راح عباس، قعد عباس، مشى عباس 5 سنين، صار عمره تقريبا صار عمره 5 سنين. 7 خوات ما يحط لنا بالقاع، يحب لنا خواته وحيد. من نهر الفرات مفتوح عبارة، احنا نقولها عبارة، توم تقول عبارة، نهر صغير. صيف الولد الجهال يلعبون بهذا، الاطفال يلعبون بالماي. عباس ذب روحه بالماي، تشلب بالدهله بالطينه ومات غرق. يعني هالحين انت هالحين بزعمك يعني انك تبشرنا يعني هالحين؟ يا علي ابو بالفلاحه بالارض. ابو عباس تعال، ركب خيال. شو تريد؟ قال له ابنك طاح، ابنك تمرض، ابنك هذول شوي شوي خبروه. قال عمي احكوا لي الصدق ايش بيه ابني؟ خليته كل شيء ما بيه. قال له لا عمي ابنك غرق ومات. قال كذب. سمعوا يا مؤمنين، ابويا غرق، ابني غرق. قال له لا. قال لا. العباس الطانية عزرائيل ياخذه، وين عزرائيل بيع العباس؟ شوف الفطرة السليمة. اصبر ما بعد شفت شيء، القادم مذهل، القادم مذهل. ما يكذب. ركب خيال جا قلب ابنه مطين وميت. قال روح جيبوا لي سيارة. ركبوا راح دوروا له سيارة، قليلات السيارة كانت. جابوا له سيارة، قال اريد اودي له خزينة بالله العباس اقبل عزرائيل. ما حد حكي، بس تبكي الناس. وداه لابو فاضل. ساعة وصل، جاب الطفل بطينة ذب على متنه، واجا للضريح بقولتنا قطع على الضريح، حطه على الضريح. قال له خزينة انت اعطيتني اياه وانا اريده من شواربك، وهل وحيد اريده من شواربك، لا تقول لي هذا عزرائيل، انا اريده منك، ما اعرف عزرائيل، وانا جوعان جيت من الزراعة راح اكل لي صيخين كباب واريده من شواربك قاعد وخزينه. سمعوا يا مؤمنين. راح اتغدى وهذا ذبه يم الشباك يم الضريح. اتغدى خلص اتوضى صلى، اجى لابنه اللي قام يكلب بالشباك ويبكي ابويا ابويا ابويا. المعمم يكذب أكثر من شعر بدنه، المعمم كائن كذاب.